إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بامتثال أوامر الله تعالى والانتهاء عن نواهيه، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أيها الإخوة المؤمنون، إننا نتطلع في هذه الأيام بكل شوق ولهفة إلى شهر رمضان، شهر الإيمان والحنان، وربيع الإسلام والإيمان. فمرحبا بشهر رمضان إن شاء الله عز وجل في يوم أو يومين، شهر المغفرة والغفران، شهر العتق من النيران. هذا الشهر الذي سنستقبله ونرحب به من آلاء الله عز وجل العظيمة ومن نعمه الجسيمة. هذا الشهر إذا وفقنا فيه للصيام والقيام وللأعمال التعبدية فكأننا وجدنا ربحا كثيرا وأدركنا غنما عظيما. ذلك لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن من الخطايا إذا اجتنبت الكبائر. أيها الإخوة المؤمنون، هذه آخر جمعة من شعبان، وقد كان دأب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يخطب في الأيام الأخيرة من شعبان خطبة يرغب فيها المسلمين على استقبال رمضان. ذلك لأن رمضان شهر الحسنات وشهر القرآن والصيام، وأي خطبة أعظم من خطبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهي خطبة جليلة عظيمة ذات احترام وقدسية. جاء في صحيح ابن خزيمة عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال: أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك، فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر جعل الله عز وجل صيامه فريضة، شهر جعل الله عز وجل قيام ليله تطوعا، فمن تقرب فيه بخصلة كان كمن أدى فريضة، ومن أدى فريضة كان كمن أدى 70 فريضة. فهو شهر الصبر، والصبر جزاؤه الجنة.
وهذا الشهر هو شهر المواساة، وهذا الشهر هو شهر يضاف فيه رزق المؤمن. من فطر صائما كان مغفرة لذنوبه وإذ رقبته من النار. قالوا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعطي الله هذا الثواب على من فطر الصائم بمزقة لبن أو تمرة أو شربة ماء. هذا الشهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره رزق من النار. هذا الشهر من خفف فيه عن مملوكه غفر الله عز وجل له وجعل له خيرا في الدنيا والآخرة. استكثروا أيها الناس في هذا الشهر ب4 خصال. فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فهما قول لا إله إلا الله والاستغفار. وأما الخصلتان التي لا غنى عنكم بهما فهما تسألون الله عز وجل الجنة وتتعوذون من النار. هذا ما خطب النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمناسبة استقبال رمضان. أيها الإخوة المؤمنون، تعالوا نستقبل هذا الشهر بهذه الكلمات العظيمة الجليلة. نستقبل هذا الشهر بإنشاء التقوى في نفوسنا. نستقبل هذا الشهر بالإكثار من قول لا إله إلا الله، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول قولوا لا إله إلا الله حتى يقال مجنون. ونستقبل هذا الشهر بالإكثار من الاستغفار، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول من لزم الاستغفار جعل الله عز وجل من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. وأيضا نستقبل هذا الشهر بسؤال الجنة والتعوذ من النار. هذا هو الفوز العظيم، وذلك ما أشار الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقد جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه
ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.